Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, salatu wassalam ala ashraf al-mursalin, soyez le bienvenu. Alors, salam alaikum wa rahmatullah, ma عرفتش واش قلتها لكم ولا لا. Donc, إذا سالينا في la séance précédente وقفنا على des exemples au niveau des termes de remerciement. Alors aujourd'hui, donc, on va entamer un exemple complet, euh, voilà, d'un remerciement, bien de termes de remerciement qu'on peut utiliser dans notre mémoire. Donc, le deuxième exemple, la séance précédente, on a donné un premier exemple. Donc, pour cette séance, ce deuxième exemple, comme donc, je vais montrer, voilà, donc voilà, c'est comme ça. Alors, on peut dire, par exemple, donc, je tiens à exprimer toute ma reconnaissance à ma directrice de mémoire. C'est عندك انت directrice مثلا ما عندكش directeur ولا كذا. De mémoire, Madame Kada ou la Mademoiselle Kada, je la remercie de m'avoir encadré, orienté, aidé et conseillé. Ok. قبل كذلك أنني نكمل أذكركم باللي غادي ندير واحد تقريبا نصف ساعة ولا كيلك ديال الكور باش نافونسيو شويه ثم غادي نمشيو نطريطيو وانا بغيتكم يعني ديك المساحه ولا في ديك الفتره ديال التريتمون ديال هاد لي سومير بغيتكم الله يجازيكم بخير تشوفوا فيهم ديالي طلعت على دي سومير لقيتهم صراحه زوينين بحال السومير ديال زميلكم مازال ما التحقش بنا سعيد هو داير بروجي زوين ويعني السومير ديالو مفيد جدا هذاك الشيء اللي داير في البروجي ديالو وانا بغيتكم سيل فو بلي يعني تبادلوا بيناتكم ان شاء الله فاش تساليو وتبادلوا بيناتكم هاد لي بروجي لانه كيبقاو عندكم كذلك كمراجعه وكمعلومات وكذا وهو زميلكم داير بروجي مزيان ويعني بحال الا بين قوسين مراجعه ديال داكشي كاع اللي قريته تقريبا في لي بروتوكول يعني مهم جدا مهم جدا زوين زوين يعني بالنسبه كمراجعه دونك يعني هذا التبادل بيناتكم غادي يفيدكم اكثر اذا ما فيها بس يعني كذلك تحثوا زملائكم الاخرين باش يلتحقوا بنا لانه يعني غادي يستافدوا من جوج جوايه الجهه الاولى يعني الكور والجهه الثانيه ان شاء الله داكشي اللي غادي نشوفوا في لي سومير الوغ اذا هاد الفقره الاولى كما شفتوا دونك يعني je tiens à exprimer toute ma reconnaissance à ma directrice يعني اشكرها يعني ديك يعني المديره ولا الموجهه ولا اللي اثرت يعني البروجي ديالي ولا الميموار ديالي مدام فلانه دونك جو لا remercie oui je la remercie de m'avoir encadré يعني أشكرها لأنها أطرتني في هذا البحث وجهتني أورينتي ايدي اي كونسيي ونصحتني كذلك donc j'adresse mes sincères remerciements à tous les professeurs يعني وجه عبارات الشكر يعني لجميع الأساتذة les intervenants et toutes les personnes qui par voilà, par leurs paroles, leurs écrits, leurs conseils et leurs critiques ont guidé mes réflexions et ont accepté de me rencontrer et de me répondre à mes questions durant mes recherches. Voilà, donc هنا جميع المتدخلين من قريب أو من بعيد يعني اللي يعاونوني سواء بكتابتهم بأقوالهم بنصائحهم بانتقاداتهم يعني الإيجابية ولا توجيهاتهم عموما باش انه يكون عندي باش يكون لما يسمى باتقاد الفكر guider mes réflexions et en accepter de me rencontrer voilà وقبل انهم يكونوا يتلاقوا بيا ويجاوبوا على اسئلتي الى غير ذلك اذا هذه كذلك عباره جيده جدا je remercie mes je remercie mes très chers parents فوالا دونك هذا استعمل هنا هذه العباره زعما باش نبينوا باللي الحراره ديال المحبه للوالدين فلانة et فلان الأب والأم qui ont toujours été là pour moi. Je remercie mes sœurs فلانة et فلان et فلان et فلان et فلان et فلان et فلان pour leur encadrement كذلك voilà
Donc, enfin, je remercie mes amis, Flan ou Flan ou Flan, qui ont toujours été là pour moi. Leur soutien est inconditionnel، يعني غير مشروط. يعني هاد الأصدقاء هادو يعني كان المساندة ديالهم كانت غير مشروطة. Et leur encouragement ont été d'une grande aide. فوالا كانت يعني مساعدة كبيرة. كان هذاك السوتيان ديالهم وهذا l'encouragement ديالهم كان واحد بالنسبة لي كيشكل واحد المساعدة اللي هي كبيرة جدا. فوالا. À tous ces intervenants, je présente mes remerciements, mon respect et ma gratitude. Donc هنا لا يمشي مثلا ينسى شي واحد ولا كان شي وحدين اخرين ما ننتبه لهمش ولا كذا، واخا يعني عبارات بحال هذه يعني كتكون موجهه صراحه للجميع، يعني من الناس اللي ربما ما ذكرتيهمش هنا ولا كذا ولا كذا. دونك عبارات ديال الشكر. فوالا. دونك هذا ليكزومبل الثاني. ليكزومبل الثالث باش نسر بهم باش نمشيو لفقره اخرى. ليكزومبل troisième exemple. Donc, وانتم لكم واسع النظر تختاروا وتبدلوا كما بغيتوا. Donc, la réalisation de ce mémoire a été possible grâce au concours de plusieurs personnes à qui je voudrais témoigner toute ma gratitude. دائما عبارة الشكر هنايا اوكي دائما يعني تستعمل بطريقة أو بأخرى. لاحظوا هنايا الاستعمال ديالها جاء بطريقه يعني مغايره، يعني ما شفناش لي ريميرسيمون، لا شفنا لي غراتيتود انسي دو سويت. دونك وشفناهم كذلك، شفنا كان كيهضر على الناس بطريقه كذلك مغايره. جو فودري تو دابور adresser toute ma reconnaissance à la directrice de ce mémoire, Madame Flana, pour sa patience. Donc, يوجه توجيه الشكر يعني اللي وجهه في البروجي ولا اللي دار له لونكادرومون ديال البروجي. علاش؟ pour sa patience sa disponibilité. وحنا راه هضرنا في الحصص الفايته بلا ما نعاود نذكر يعني الدوافع اللي كتخليك تشكر هاد الناس، سواء اللي وجهوك يعني عن قرب وتعاملوا معك يعني بطريقه مباشره في انجاح هذاك لو بروجي، سواء اللي كانوا بطريقه غير مباشره. قلنا الجانب الايموسيونيل اللي هضرنا عليه، قلنا الجانب ديال كذلك ديال يعني لونسينيمون او بيان لا بريباراسيون غيال ديال لو ميموار ديالك. هضرنا كاع على هذه الجوانب. دونك انا دابا بقاو لي غير هاد دو ولا تروا زيكزومبل باش نساليو مع بارتي ديال الريميرسيمون باش نمشيو لدوطخ بارتي. فوالا. اللي بغى هاد الامور يراجعها في الحصص الفايته. بور سا باسيونس، واحد سا ديسپونيبيليتي الوقت وتخصيصها الوقت الى غير ذلك. اي سورتو سي جوديسيو عفوا كونساي. دونك النصائح الثمينه والغاليه ديالها كي كونتريبيو ا اليمونتي ديما ما ريفليكسيون. لحقاش اوتوماتيكمون لي كونساي ولا لاحظتوا هاد لاليمونطاسيون ديال لا ريفليكسيون كتكرر بزاف هنايا، لانه الهدف من اي واحد هو غير يعطيك الدفعه باش انت تقلب تبحث ويوجهك، ولكن العمل الاكبر والعمل يعني الضخم انت اللي كتقوم به. متفقين؟ العمل الضخم انت اللي كتقوم به. فوالا. دونك je désire aussi remercier les professeurs de voilà ديال المؤسسه ديالك ainsi de suite qui m'ont fourni les outils nécessaires à la réussite de mes études. Voilà. Donc هنا كتشكر جميع الاساتذه. Je tiens à remercier spécialement Monsieur Flan qui fut la première à me faire découvrir le sujet qui a guidé mon mémoire. مثلا الا عاونك شي واحد في انك تلقى لو سوجي ديال الميموار ديالك. Donc je voudrais exprimer ma reconnaissance envers les amis et collègues qui m'ont apporté leur soutien moral et intellectuel tout au long de ما démarche. دونك هنا جميع الاصدقاء ديالك والزملاء المعارف والاصدقاء خصوصا والزملاء دونك اللي عاونوك كذلك في بطريقه او باخرى باش انك فعلا تكمل هذيك جميع الخطوات والمراحل ديال لو بروجي ديالك. ان غران ميرسي un grand merci à Flan pour ses conseils concernant mon style d'écriture. لاحظوا حتى لو ستيل ديكريتور هنا لحقاش اوتوماتيكمون لو ستيل راه كيبين الشخصيه ديالك وكيبين العمق ديال المعرفه ديالك الى غير ذلك. ils ont donc un grand merci pour ces conseils là. Ils ont grandement facilité mon travail. شكون هما les conseils hein? Ils ont les conseils كنهضروا هنا على les conseils. Voilà. Donc, enfin, je tiens à témoigner toute ma gratitude à Flan et Flan et Flan pour leur confiance et leur soutien
انسونتيمابل عفوا انستيمابل ما كايناش حاجه سميتها انسونتيمابل انستيمابل يعني الغير يعني محدد ولا الغير كذا ولا دونك يعني الغير مشروط الغير محدد الكبير الضخم انستيمابل اوكي ما فيش استيماسيون يعني استيمي كيك شوز استيمي يعني فيها حدود وفيها استيماسيون ديالها فوالا سي بيان دونك ليكزامبل 4 je souhaite آخر exemple هنايا باش نمشيو لفقرة أخرى. Je souhaite avant tout remercier mon directeur de mémoire فلان le directeur de mémoire voilà pour le temps qu'il a consacré à m'apporter les outils méthodologiques indispensables la méthodologie les outils méthodologiques هنا كنشكروه على إعطائه يعني هذه التقنيات اللي كتخليني دائما نخدم لو بروجي ديالي بواحد لا ميثودولوجي اللي هي متميزة جدا لان لا ميثودولوجي كتختلف بين يعني دومين الدومين د الانفورماتيك ماشي هو الدومين ديال شي حاجه واحده اخرى اوكي دونك لي زوتي méthodologiques indispensables à la conduite de cette recherche voilà son exigence m'a grandement stimulé دائما دونك كنهضروا على l'exigence كذلك voilà l'enseignement de qualité dispensé par يعني école فلانية ولا كذا a également su nourrir mes réflexions et a représenté لاحظوا يعني دائما كنهضروا على les réflexions هنا et a représenté une profonde satisfaction intellectuelle دائما يعني اشياء غير ساعدتك من اجل ان تعطي merci donc aux enseignants chercheurs voilà يعني ديال دائما كنهضروا على المؤسسه اللي تذكرت هنايا ولا كذا je remercie en particulier monsieur madame mademoiselle ولا كذا علاش pour m'avoir donné l'occasion extraordinaire de réaliser mon travail de terrain هنا اوتوماتيكمون الناس اللي عاونوك مثلا في واحد لا سوسيتي ولا شركه معينه ولا مهم ايتابليسمون معينه ودرتي فيها ستاج يعني اللي كيصب في لو بروجي دو فان ديتود un grand merci également à monsieur et monsieur ou la madame mademoiselle pour avoir eu la patience de répondre à mes innombrables questions innombrables ça veut dire plusieurs questions innombrables nombre كنقولوا innombrables التي لا تعد ولا تحصى العدد الكبير يعني مجازا كنهضروا مجازا يعني يجيبون على جميع الأسئلة بدون تردد وفي أي لحظة كذلك الشكر موصول لهم j'aimerais exprimer ma gratitude à tous les chercheurs et spécialistes trop nombreux pour les citer فوالا يعني الا كانوا عندك ناس كثار هذه عاوتاني فيها شويه المبالغه ولكن المهم الناس اللي يعاونوك من هنا ومن هنا يعني فوالا qui ont pris le temps de discuter de mon sujet فوالا دونك الناس اللي بزاف الناس تعاونوا معك في السوجي يعني وهما سبيسياليست في هذا الدومين وكذا chacun de ces échanges s'il vous plaît, chacun de ces échanges m'a aidé à faire avancer mon analyse. Voilà donc كل واحد فيهم عاون بشيء معين صغيرا كان ام كبيرا. فوالا دونك هنا تنكونوا شفنا 4 ديال لي زيكزامبل كومبلي ديال هاد لي ريميرسيمون بعد ما شفنا الجوانب كلها اللي خص الانسان ينتبه لها في لي ريميرسيمون يعني فقره خدي عطيناها وقتها اعتقد كافي وعطينا لي زيكزامبل الكافيين فيها فنتمنى انكم فعلا تستافدوا منها لانه حنا كنمشيو دابا بالترتيب في يعني لي بارتي يعني حنا بارتي بارتي حتى نكملوا يعني الميموار كامل فوالا اذا سالينا مع لي ريميرسيمون ما غاديش نعاود نرجعوا ليهم دونك اللي بغاهم يرجع ليهم راهم غادي تلقاهم في اليوتيوب فوالا دابا غادي نمشيو لما يسمى بلو ريزومي دو فوتر ميموار لو ريزومي علاش لو ريزومي وشكون هو لو ريزومي ولاش كيصلح لو ريزومي دونك غادي نهضروا دابا على لو ريزومي كيفاش غادي نديروا لو ريزومي ودائما سيل فو بلي اطلبوا منكم في اي لحظه كان شي سؤال كان شي مداخله شي اضافه شي حاجه اللي بغيتوها دونك تفاعلوا معايا يعني فيها في اي لحظه وسيل فو بلي حاولوا تشوفوا اللي كان كيتواصل مع زميلكم سعيد ايتو موجود لانه ربما غادي نبدا بالسومير ديالو باش يحاول يعلموا يحضر معنا دونك
دونك لو ريزومي بوركوا لو ريزومي شكون هو لو ريزومي شنو هو ولا شنو كيكون في لو ريزومي كيفاش كندير لو ريزومي شحال كيكون في لو ريزومي دونك مجموعه ديال الاسئله غادي نحاولوا نجاوبوا عليها باش انكم تديروا لو ريزومي ديالكم يكون يعني extraordinaire. Tout mémoire contient un résumé ou bien un abstract en anglais. Abstract ياك الانجليشمان. دونك فوالا abstract. دونك هاد المهم كنقراها هكا شي واحد يقراها هذا. دونك en anglais c'est la première partie de votre mémoire et le premier élément que le lecteur lit. هنا لاحظوا دونك من اول الاشياء اللي غادي يقراها هذاك القارئ، ولذلك فيجب أن تحتوي على جميع المعطيات المعلومات الكافية من أجل فهم ما سوف يدور ويجري في هذاك البحث، لأن قراءة هذاك لو ريزومي وفهم لو ريزومي يحث على قراءة البقية. إذا أنت خصك تدير واحد لو ريزومي اللي هو مهم اللي هو جيد جدا، اللي هو بيان فيسلي، محبوك مزيان، اوكي، محبوك مزيان ومختصر وفيه كاع المعطيات المعلومات اللي كتحيل على البروجي ديالك، واللي كتشجع كذلك على انها الناس يقراو لو بروجي ديالك. خصك تعرف باللي سواء الجوري، سواء الناس اللي بغا يقراو يستافدوا، سواء الناس اللي بغا يخدموك لانها ممكن تخدم لو بروجي ديالك، سواء من بين الاشياء اللي غادي يقراوها يعني بسرعه واللي غادي يقلبوا عليها بسرعه هي داك لو ريزومي. داك لو ريزومي فاش كيقراه دونك كيفهم شنو غادي يجي في البروجي ديالك، يقدر يتشوق باش انه يقرا البروجي ديالك، فوالا، يقدر شحال من شيء انطلاقا من هذا لو ريزومي. دونك il est donc primordial que le résumé de votre mémoire soit bien rédigé. هذا هو اللي قلنا. دونك شي حاجه اللي هي خصها تكون يعني لازمه وواجبه، خص تكون bien rédigé. Le résumé doit être bien rédigé, que vous transmettiez les bonnes informations. Voilà. Donc هنا من هاد لو ريزومي باش غادي تكون لا ترانسميسيون ديال جميع لي زانفورماسيون، جميع لي دوني، جميع الافكار اللي انت غادي تريطيها في هذاك لو بروجي ديالك. ولهذا فكتلقاها في الاول، كتلقاها من بين اول يعني الفقرات اللي كتبريزونطا في لو بروجي، باش الانسان يعني بقراءه هذاك لو ريزومي كيختصر عليه الكثير من الاشياء، يشوف واش فعلا هذا مفيد له ولا ماشي مفيد له، ولا يكمل يقرا ولا ما يقراش ولا. ولذلك قد ما كان هذا لو ريزومي بيان فيسلي، قد ما كان يعني بيان ريديجي، دونك اوتوماتيكمون كتفهم ما سوف ياتي من معطيات ومعلومات. ولذلك فيفضل كذلك كتابته بمجموعه من اللغات، مثلا كتبتيه بالعربيه، بالانجليزيه، بالفرنسيه، دونك باش شحال من واحد يقدر يقراه ويفهم شنو راه عندك تما في هذاك لو بروجي ديالك. متفقين؟ اذا voilà. Alors, les trois fonctions du résumé d'un mémoire. حنا دابا غادي نعرفوا اكثر ونقربوا اكثر لهذا لو ريزومي، ونعرفوا الوظائف ثلاثه ديال الوظائف. نحصرها لكم في ثلاثه ديال الوظائف الثلاثه المهمه اللي كيديرها لو ريزومي. سير فو بلي ركزوا معايا، لان هذا الشيء كذلك غادي يفيدكم في الميموار، ولكن عندكم كذلك في الامتحانات. دونك انا فاش غادي نبغي نحط الامتحان غنحطوا في هذا الشيء هذا اللي كتشوفوا. متفقين؟ دونك نقدر سؤال مثلا فوالا باغ اكزومبل نجيو ندير واحد الريزومي معين ونقول لكم سيل فو بلي دونك déduire les trois fonctions principales. Est-ce que, par exemple, ce résumé, donc voilà, donc les trois fonctions, est-ce qu'ils ont cité dans ce résumé-là, par exemple, ou bien donc révéler ou là déduire les trois fonctions principales du résumé à partir de ce résumé. ولا الأسئلة يعني كثيرة ومتعددة. أما سؤال مباشر ف راكم عارفين باللي الاسئله المباشره ما كنحطهمش بزاف وما كنديرهمش باش نقول لك دوني موا لي 3 فونكسيون ديال ريزومي ولا كذا. الوغ لا بروميير فونكسيون سي لو ريزومي دان ميموار اكسبليك لو تيتر. فوالا. دونك الناس قراو لو تيتر ديالك، هذاك لو تيتر اللي درتي انت، داك العنوان ديال لو بروجي ديالك، صافي. الوغ خصهم فاش يمشيو يقراو لو ريزومي يفهموا ويلقاو باللي فعلا داكشي اللي ما فهموش في لو تيتر ولا فهموه ولا بغاو يفهموه في لو تيتر يلقاوه فعلا راه اكسبليكي في هذاك لو ريزومي ديالك، مشروع في لو ريزومي، دونك موضح باين.
فهمتوني هذه النقطه الاولى يعني مهمه جدا. دونك اول حاجه دونك راه لو ريزومي ديالك خصو يشرح لنا داكشي اللي راه دايرين حنا في هذاك لو تيتر. لو résumé sert à expliquer le titre de votre mémoire. Il permet à votre lecteur de décéder c'est votre mémoire à un sujet assez intéressant pour qu'elle continue sa lecture. لاحظتوها؟ دونك هنا اوتوماتيكمون فاش كيقرا العنوان ديال لو بروجي ديالك وكيمشي كيقرا لو ريزومي الوغ كيشوف واش فعلا هذاك لو تيتر اللي درتي انت اللي اتيراه مثلا، دونك واش غادي يعني هذا لو ريزومي داكشي اللي غادي يجي فيه فعلا واش هو غادي يخليه باش يكمل القرايه ديال داك لو بروجي ولا لا، واش غادي يخليه يهتم بهذاك لو بروجي ولا لا. فوالا دونك ولهذا كتخص يعني تكون كما قلت لكم الريزومي تطرق فيه الافكار ديالك بين قوسين هذا المصطلح، وتخلي داك لو ريزومي فعلا يكون اتيرون ويكون فعلا كيوصف داكشي اللي غادي يكون عندك في هذاك لو بروجي ديالك. فوالا دونك بهذه الدرجه ديال الحبك خصو يكون محبوك هذاك لو بروجي ديالك. دوزيام فونكسيون، لا دوزيام فونكسيون ديال لو ريزومي نعاود نقرا لا بروميير الا سمحتو. دونك لو ريزومي سير ا اكسبليكي لو تيتر دو فوتر ميموار. واحد دونك شرح العنوان. il permet à votre lecteur de décider si votre mémoire a un sujet assez intéressant. دونك كيمكن هذوك القراء اللي غادي يقراو باش يعرفوا واش باش يفهموا واش هاد لو ميموار ديالك يعني مهم جدا باش يكمل القرايه ديالو ولا ما يكملش. متفقين؟ دونك لو ريزومي قلنا est une courte version de votre mémoire. c'est très bien. دونك هذاك لو ميموار داكشي اللي غتكتب كله في ذاك لو ميموار ديالك في ذاك لو ميموار في ذاك لا ريداكسيون ديالك، دونك اوتوماتيكمون هذاك لو ريزومي كيختصر لنا هذاك الشيء كله اللي غادي يجي. دونك الا كان جيد جدا ومتميزه هذيك الريزومي هذاك لو ريزومي اوتوماتيكمون راه مما لا شك فيه غادي يكون كذلك هذاك لو ميموار ديالك كله متميز وجيد جدا. ولذلك سيلفوبلي انتبهوا لهذه النقطه، انتبهوا جيدا. الله يجازيكم بخير. انا راه الهدف والغرض من هذا الشيء كله هو ان لي ستاجير ديالي ان شاء الله يديروا دي ميموار اللي هما اكسترا اوردينير. انا قلت لكم راه كاينين كتلقى مستويات للاسف الشديد كتلقى فيهم يعني لي ميموار ماشي هما هذوك. اوكي ما كتلقاهمش هما هذوك يعني تتاسف لما تجده في هذاك. ولذلك فانتوما بغينا نحبكوا المسائل ديالنا وكتلقى كاع في مستويات اللي هي اكبر وللاسف ما كتلقاش يعني لي ميموار على ما يرام. Donc, le résumé d'un mémoire offre au lecteur une version courte de celui-ci si ils n'ont pas le temps de lire l'intégralité. Voilà. Donc, هنا داك لو ريزومي كما قلنا واحد لا فيرسيون مصغره، واحد النسخه مصغره ديال لو بروجي كول ديال الميموار كول ديالك. اوكي الا قريتي مثلا واحد العنوان ولا واحد الفقره معينه مقدمه معينه في شي بلاصه يعني يطيب خاطرك انك تقرا ما سوف ياتي. ولهذا الاشهار هذا لو ريزومي راه اشهار لهذاك لو بروجي ديالكم. متفقين؟ دونك خصكم تديروا على شكل واحد الفقره اشهاريه لما سوف ياتي بحاليله تحث الناس الذين سوف يقرؤون هذاك الخلاصه ولا المختصر، تحثهم على انهم سوف يقرؤون ما سوف ياتي. بالله يجزي عليهم انطلاقا من هذاك الصياغه اللي انت صغتي بهذاك لو ريزومي ديالك اوتوماتيكمون كتخليهم يتشوقون لقراءه لو بروجي كامل. هكذا خصكم تفهموها، هكذا خصكم تخدموها. متفقين؟ ولذلك فصياغتها خصها تكون صياغه محبوكه متميزه وفيها كذلك عبارات مشوقه ل يعني تعليم القراءه. وانا غادي نوريكم دي زيكزامبل فاش غادي نوصلوا للفقره ديال لي زيكزامبل. غنعطيكم دي زيكزامبل اوكي ديال كيفاش غتحبكوا وكيفاش غتكتبوا يعني الريزومي، ونعطيكم يعني الفقرات ونعطيكم الجمل اللي ما خصكمش تستعملوا فيها والجمل اللي خصكم تستعملوا باش انه يعني تكون لو ريزومي ديالكم يكون ريزومي اللي بيان كما قلت لكم قبيله بيان فيسلي. اوكي فوالا. اذا هنا كما كتشوفوا هنا تفكرت واحد النقطه اللي هي فاش ذكرت ولا قلت لكم الاشهار. شحال من فيديو كتدخل تشوفوا غير انطلاقا عفوا من ذاك العنوان ولا من ديك الفقره اللي تحت منه ديال الاشهار. لانه مثلا في اليوتيوب اذا كتلاحظوا كدير العنوان وكتكون واحد الفقره معرفه لتحت، هذاك سي سو فورم دان بوتي ريزومي ديال ما سوف ياتي في هذاك لا فيديو. دونك الا كان هذيك الفقره مكتوبه مزيان كتحفزك وتحمسك
انك تقرا يعني ما سوف ياتي. بل اكثر من ذلك اليوم كتشوفوا هذيك لا يعني كتسمى هذيك الصفحه الاشهاريه ديال اليوتيوب اللي كتكون يعني الاولى اللي كتبان عندكم هكايا. دونك هذيك كيكونوا كاتبين فيها مثلا بشي خطوط عريضه ولا بشي الوان مختلفه. دونك هنا هذاك حتى هو راه اشهار نعم، ولكن راه سي ان ريزومي ديال داكشي اللي غادي يكون يعني في لا فيديو. يعني شحال من واحد يدخل يشوف لا فيديو انطلاقا من داكشي اللي مكتوب في هذيك الصفحه. ولهذا فالريزومي ديالكم هو هذيك الصفحه، الريزومي ديالكم هو هذاك الفقره الاشهاريه للبروجي ديالكم. s'il vous plaît essayez de le bien عفوا de le bien rédiger, essayez de le bien donc rédiger et réaliser donc باش يعني تحفز من سوف يقرا وتفهم من لم يفهم كذلك ما سوف ياتي في هذاك لو بروجي ديالك. مزيان. فوالا كذلك في هذه الفقره هذه les managers et les scientifiques se contentent parfois de ne lire que le résumé du mémoire. فوالا دونك القراءه ديال الريزومي راه شي خطرات كتقرا غير الريزومي يقدر راه فاهم هو اش داكشي غادي يكون عندك مثلا في هذا. دونك يقرا الريزومي الا كيلقى فعلا باللي راه الريزومي محبوك مزيان ومكتوب مزيان فكيساهم وكيساعد وكيفهموه هو دغيا. الى لقاه ما مكتوبش كيفهم باللي راه ما سوف ياتي راه عيان وما فيه حتى حاجه ديال الافاده والاستفاده. خصها تحبك مزيان يعني الريزومي. الدور ولا الوظيفه الثالثه لو ريزومي دون un, un aperçu de votre mémoire. Donc le résumé est une courte version de votre mémoire. Donc courte version يعني ما سوف ياتي كله في الميموار، ولكن هنا عاوتاني كنزيدوا نكبروا aperçu. ابيرسو بحال الا درتي واحد لابيرسو. راه كتعرفوا لابيرسو فاش كتبغي تطبع يعني في الوورد ولا كدير واحد لابيرسو يعني قبل ما تطبع. دونك هنا الا كان عجبك داك الشيء قبل ما تطبع دونك كتطبعو، شتيه عوج ولا كذا ما كتطبعوش. لا ميم شوز هنا ابيرسو. انا فاش كنجي كنقرا هذاك لابيرسو هذا لو ريزومي هذا اوتوماتيكمون كان دونك هذا ما كاين والو في هذا البروجي. اوكي واخا يكون شي حاجه اللي هي مهمه جدا ولكن ما عرفتيش تعرضها، ما عرفتيش دير لها لا بريزونطاسيون، لابيرسو ديالها بان عوج. Ok, donc le résumé d'un mémoire donne au lecteur un aperçu de la lecture qui va suivre. Voilà. Cela facilite la compréhension et apporte un contexte à votre mémoire. Un résumé bien rédigé permettra aux éléments plus ardus d'être compris plus facilement. Voilà. Donc, حتى الا كانت شي حاجه ما مفهوماش من بعد في هذاك الميموار ولا دونك اوتوماتيكمون فاش كتقرا وكتفهم لو ريزومي مزيان يعني كتنسجم عندك الافكار وكتقدر تفهم الاشياء واخا كتكون يعني اغديو ولا ما مفهوماش. فوالا. الوغ انا دابا لحد الساعه ساليت نصف ساعه اللي قلت لكم. نشوف واش غادي نضيف هنا. فوالا هنا غادي نخليها الحصه الجايه ان شاء الله. دونك لا لونغور مع لومبلاسمون مع لو طون انسي دو سويت لو طون اللي غادي عفوا. دونك قلنا لا لونغور لومبلاسمون اي طون دان ريزومي دو ميموار. دونك اوتوماتيكمون غادي نشوفوهم في الحصه الجايه باش نعطي واحد الوقت يعني لهذا لا يعني لا كوريكسيون ou bien le travail sur les sommaires. دابا اليوم غادي نشوفوا غادي نبداو بالسومير ديال زميلكم سعيد ايتو موجود. ونخليو كما قلت لكم الكور حتى الحصه الجايه. نتمنى تراجعوا. انا غادي نحاول نلونسي لكم في اليوتيوب هذه الفقره هذه ديال الريزومي مازال فيها بعض الاطراف وحده اخرى. اوكي دونك ناجلها الحصه الماجيه ان شاء الله. والهدف هو انه الريزومي يحضر عندكم في الميموار ديالكم ويحضر بشكل متميز. هذا هو الهدف عندي. وماشي غير في الريزومي بل جميع الفقرات اللي غادي نشوفها. شفنا الريميرسيومون، شفنا الباج دو كارد، شفنا يعني فوالا. دونك غادي نعاود نشوفوا فقرات اخرى. دونك بغيت اي فقره درناها الا خصكم تحبكوها لي وتفسليوها لي بين قوسين. هاد المصطلحات هادو كندخلوهم للغتنا دونك بطريقه متميزه، والا تحبكوها راه مصطلح جميل. حبك الشيء يعني ويعني حياكته بصيغه متميزه. كذلك بغيتكم تعطيوني واحد الحبك جيد جدا لهذا لو ريزومي لهذا المختصر ديال البروجي ديالكم. الوغ بعد واحد 5 ولا 6 دقائق باش حتى اللي بغى فيكم يصلي
حتى هنا غادي نصلي. دونك ونرجعوا ان شاء الله باش نبداو في التريتمون. سيل فو بلي عافاكم، بغيتكم تحضروا كاملين باش نشوفوا كاملين الصياغه ديال هاد لي سومير ديال زملائكم. وانا قلت لكم زميلكم راه داير واحد السومير زوين بزاف، وصراحه بغيتكم يعني باش تستافدوا ومن بعد تبادلوا بيناتكم يعني هاد المعلومات. واذا بعد لحظات غادي نرجع عندكم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.